طيب يبقى احنا اخدنا كبروبتوزس الجريفز ديزيز ساينوتوكسوز بايلاترال، واخدنا الميديكال امرجنسي دي اللي هي الاوربيتال سيلولايتس اللي لازم انتيبيوتكس في علاجها. وما ننساش برضو في حالات البروبتوزس الكافيرنس فينس ساينس ثرومبوز. ادي الكافيرنس فينس ساينس اهو في السهم اهو في الحته دي، انا بعمل نقط فيها كده اهو الحته دي، والدرينج بتاع الاي نوت. فلما بيحصل ثرومبوزس هنا لاي سبب بيحصل ايه؟ ان كونجيشن جامد في العين، وتبقى غالبا يونيلاترال، يعني ريرلي بقى ثرومبوز في الناحيتين، ده بقى حاجه نحس مش طبيعي يبقى. فبتبقى غالبا يونيلاترال، والعين انجورجمنت جامد جدا في الاي نتيجه الفينز مش فيش درينج، والانجورجمنت في الليد والكونجنكتيفا جامد جدا، فايه العين تبدا ايه؟ تطلع لقدام بروبتوزس، وتلاقيها بالساتايل اي وذ بري اوفر الاي، يعني ممكن ايه نسمع ميرمر عليها نتيجه ايه؟ كولاترالز بتفتح في المنطقه، ممكن ايه تلاقي الاي بالساتايل كده اهوت من سيفير كونجيشن والبلسيشنز بدات تحركها. فدي فيتشر خاصه بيها شويه اهو، مش لوحدها بس يعني الى حد ما بتفرقها عن الاخرين. كونفيرميشن بايه؟ كونفيرمد باي سي تي سكان وام ار اي. طبعا ايه لو انا شاكك في كافيرنس فينس ساينس ثرومبوز، السي تي وام ار اي على طول ايه يوضحوا لي المشكله. ولكن هي طبعا بتسجستد في البروبر كلينيكال كونتكست تبقى يونيلاترال وانجورجمنت جامد جدا في التيشوز بتاع العين، بالساتايل، وممكن نسمع ميرمر ايه برضو بالسماعه على العين. سي تي ام ار اي هم ايه اللي بيجيبوها بيشخصوا.